جماعه الطفل العسل اللي هيجي لي دلوقتي ده. ازيك عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ بتبيع ايه؟ بتبيع ليمون؟ ده ايه ده بتبيع ليمون وايه؟ ايه؟ قرب عليا بس عشان انا مش سامعك. ليمون وايه؟ ليمون ونعناع. انت اسمك ايه؟ محمد. عندك كام سنه يا محمد؟ 10 سنين ما شاء الله، ربنا يخليك لاهلك يا محمد. وبتبيع ليمون؟ طيب ماشي، بكام الواحد؟ ايه؟ 20 جنيه؟ ايه يا عم مش. طب انا لو معيش فلوس طيب؟ طب خد ومش عاوز فلوس. عادي كده؟ اه. مش دي حاجتك يا محمد؟ لا خد عادي. من غير فلوس؟ اه. والله العظيم. مش مشكلة. من غير ولا جنيه؟ انت بتتكلم جد ولا بتهزر؟ ولا ما كانوش عادي. انت منين؟ انا من الصعيد. من الصعيد؟ احلى ناس هم اهل الصعيد، بطبعهم ناس رجاله. وانت راجل محترم يا محمد. انا امي عايزه كيسين. عادي لو انا خدت منك كيسين ولا يبقى فيها مشكله؟ عادي حتى خدهم كله من غير فلوس. يا عم انت كده، لا انت كده بقى بتهزر بقى، لا يا عم. لا ما بهزر. ماشي يا عم. طب بهزر. حبيب قلبي يا اسطى، حبيب قلبي يا اسطى. انت قلت لي عندك كام سنه؟ مش عشان. ماشي. طب انا ما اقدر اسيب لك موبايلي طيب، واقدر اسيب لك موبايلي طبعا ما اجيب لك حقهم. بس دول كده حقهم 40 جنيه كتير، 40 جنيه. مش عاوز حاجة. طب انت بتقف هنا امتى طيب؟ الله في كل يوم. بتقف في حي الجامعه على طول؟ بتقف كل يوم هنا من كام لكام؟ من كام لكام؟ الصبح لحد الوقت لحد ربع ساعة تاني. ربع ساعه. اه ماشي يا عم. انت في سنه كام؟ سنة تاني. ثالثه ابتدائي. طيب ماشي يا عم. حافظ قران؟ اه. كده انا عايز اصارحك بحاجه كده. عايز اقول لك حاجه.